عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو عن ازاي نعمل كيس كوشن للكنب والصالونات. تمام. طبعا الكوشن للي ما يعرفهاش اللي هي المخدات الصغيرة اللي بتبقى جاية مع الصالون والانتريه. ده كيس عندي بتاع الانتريه. تمام. انا خدته عشان اعمل كيس زيه على نفس المقاس. طبعا انتي لو ما عندكيش كيس تقيسي عليه بتاخدي المقاسات من على الكوشن نفسها. لو عندك طبعا مزورة تعالي اوريكي هناخد المقاسات ازاي. ادي المزورة عندنا. اول حاجة رقم 1. تمام. هنجيب طرف الكوشن بتاعنا وهنقيسه. هنحط الجزء الحديد ده او رقم 1 على الزاوية بتاعة الكوشن ونشوف لحد الاخر معانا رقم كام. كده معانا رقم 41 وبتزودي سنتي عشان الخياطة، يعني 42. ده هيكون تقريبا الطول بتاع الكوشن. هنشوف العرض بنفس الطريقة. هنحط الطرف اللي هو رقم 1 على الأول الزاوية بتاعة الكوشن، وعلى الآخر تقريبا هما نفس المسافة برضو 41 اهي. يبقى خدنا من أول هنا اهو، شايفين المازورة عندي من أول العرض لآخر العرض نفس المسافة 41 على المازورة، وهتزودي سنتي هتبقى 42. طبعا الكوشنز هتختلف مقاساتها من حد للتاني، فأسهل حاجة تقيسي بالمازورة، أو لو عندك كيس زي ما قلتلك وانتي عايزة تعملي كيس تاني أو كفر تاني بتاخديه برضو بتقيسي عليه. هجيب القماش. انا جايبه القماش الساده ده عشان انا يعني ممكن بعد كده ارسم على القماشه او اضيف اجزاء تانية من قماشات تانية. فانا جايباها ساده. القماش اللي هو شبه الدك بس خامه اخف شويه. تمام. ادي القماشه عندي وادي المزورة. هاخد المقاسات اللي انا خدتها على القماشة. تمام. جبنا ده الماركر اللي هو المخصص للقماش. لو مش عندك بتعملي بأي قلم رصاص وخلاص. تمام. فهنيجي من اول القماشة كده، نجيب القماشة كده معانا وهنقيس 42 او 43 سنتي. هنا ادي 43 اهو عند مكان ما انا حاطه صباعي. باجي بالماركر وبعلم، بعمل خط كده اهو عشان اعرف هبتدي اقص منين. ادي الخط اهو عشان اشوف انا هقص بداية القص بتاعي منين. وهاجي من نفس الخط ده اخد 43 تاني عشان العرض. هنا اهي ببتدي برضو اعلم بالماركر بالشكل ده. تمام. ممكن اعمل خطوط عشان لما يجي اقص امشي عليها بالظبط.
نفس القصة هنا، هقيس 43 سنتي وهعمل خط اللي هو هيكون هنا. تمام. واوصل الخط ده بخط ده بخطوط بحيث امشي عليها يسهل لي في القص، عشان القص بتاعي ما يميلش مني او حاجة، فيبقى كأني عملت خطوط مشيت عليها. يعني للمبتدئين اللي ايدهم في القص خايفين ان هي ايدهم تميل منهم او حاجة، بيبتدوا يعملوا خطوط كده ويقصوا عليها. تمام. طبعا احنا هنحتاج وش وظهر، هنقص بس الجزء ده الاول. القص خلاص. تمام. ادي كده اول جزء او الوش، وده الظهر. هنحط طبعا على القماش بتاعنا. خلاص مش هناخد مقاسات تاني بقى. هنحط القماشة على الظهر، وممكن بدبابيس نثبت القماش. نبتدي بس نقص الجزء ده كده. انا عندي بس القماش كبير فايه يعني التحكم صعب شويه كده. خلاص قلبناها. تمام. وجينا طبعا احنا عاملين بالدبوس اهو، فهنمشي كده على الخط على طول، مش هنحتاج ناخد قياسات تاني. خلاص كده احنا هناخد جزء من القماش وهنتنيه 2. تمام. بالشكل ده، وهنتني كمان تانية بالشكل ده، وهنخيط خياطة سراجة عادية. تمام. ونفس القصة في الجزء التاني. هنيجي نحط كده على المكنة وهنبتدي نخيط واحدة واحدة. بسم الله. هنا بتني تانيتين وبمشي شويه شويه. ممكن تثبتيها بدبابيس لو برضو التانية مش ثابته منك او بتفك منك، ممكن تثبتيها بالدبابيس.
بالشكل ده كده. خلاص نفس الخطوة دي هنعملها في الجزء التاني من الكفر. خلاص كده خيطنا الجزء التاني، تانيناه وخيطناه تمام. هنيجي بقى نحط الجزء ده كده لبره، والتاني في ظهره برضو لبره، يعني كأننا قلبينهم، كأننا قلبين المخدات، عشان احنا هنخيط وهنقلب بعد كده الكيس، يعني هنخيط ونقلبه تمام. فتبقى التانية دي لما نقلبه تبقى التانية لجوه. طبعا الجزء اللي احنا تنيناه ده هنسيبه مفتوح، مش هنخيطه، احنا هنخيط ال3 اجزاء الفاضلين بس، وده هيبقى مفتوح مش هيتخيط. خلاص احنا كده عملنا خيطنا ال3 اجزاء، وهنيجي عند الجزء اللي هو المتني اللي هو احنا سيبناه مفتوح، ده ما خيطناهوش. هنيجي نعمل ايه؟ شفتوا الشريطة اللي فاضت من الخياطة من القماش اللي احنا قلنا لكم ما ترموهاش، دي هنقصها الاول، هنتنيها 2 هنتنيها بالشكل ده، وهنخيطها على مكنة الخياطة، وتعالوا نشوف هنعمل بيها ايه في الاخر. نقص الخيوط الزيادة، وهنيجي من هنا برضو نقص الزيادة دي، ومن الجنب التاني برضو هنقص الطرف الزيادة ده تمام. وهنتنيها 2 ونقصها، هنحطها على بعض كده، ونيجي من النص من فوق هنا هنقصها تمام. وهنختار اي طرف من الطرفين هنتنيه بس تانية كده، ونخيطه هنيجي الطرف اللي احنا ما خيطناهوش، الطرف التاني هنقوم مخيطينه. شفتوا الحتة اللي احنا تنيناها دي هنقوم مخيطينه فيها، بس نخلي بالنا واحنا بنخيط ما نقفلهاش، يعني ما نقفلش الجزء ده على الجزء ده، يعني هنفتح كده ونحط دي على دي كده ونخيط ده في ده بس تمام. ناخد بالنا ان احنا ما نقفلش الجزء المفتوح، عشان ده اللي هنحط منه الكوشنز، فما ينفعش انه يتقفل. فهنيجي كده هنسيب مثلا مسافة قد 5 سنتي مثلا تمام،
هنحط الشريطة كده ونخيطها. تمام. والناحية التانية قصادها هنركب الشريطة التانية. تمام. هنيجي قصادها بالظبط بس في الجنب التاني، وهنحط الشريطة التانية وبرضو نخيطها. تمام. ويبقوا قصاد بعض بالظبط. تمام اهم كده قصاد بعض. وهنيجي في الطرف التاني ونعمل برضو شريطتين بنفس الطريقة. خلاص كده احنا خلصنا الكفر بتاع الكوشن وعملنا الشرايط ديت. هنقلبه بقى على الناحية التانية، وهنجيب الكوشن بتاعتنا وهنلبسه. واحنا بنقلبه هنمسك الطرفين دول كده بايدينا مع طرفين الكوشن ونبتدي نقلب. خلاص. طبعا انا ما عنديش سوست، فالشرايط دي بقى احنا عملناها عشان نيجي كده ونعمل فيونكة. ندخل الكوشن كويس ونقوم رابطين كده عاملين فيونكة. لو انتي عندك سوستة ممكن بتركبي لها سوستة، لو ما عندكيش بتعملي الطريقة بتاعت الشرايط دي وتقومي تربطيها فيونكة، وهي كده كده تأدي نفس الغرض. تمام ماشي. وبتتحط على الكراسي بتاعت الصالون او الكراسي بتاعت الكنب. تمام. الكنبة نفسها او الكراسي بتاعتها. وده الشكل النهائي بتاعنا. تمام. انا بقى بعد كده هرسم عليها. عايزين بقى ترسموا عليها ماشي، عايزين تسيبوها كده سادة ماشي. عندكم اي اقمشة الوان تانية اللي انتوا عايزين تعملوه. تمام. وده شكلها كده من تحت. كان ممكن نقرب الفيونكات دي شوية، نخليها مثلا هنا او نعمل واحدة تالتة في الوسط برضو. مش مشكلة، كده كده هتتحط بالشكل دوت. تعالوا كده نشوفها على نشوف شكلها على الكرسي عامل ازاي. كده شكلها اهو على الكرسي بتاع الصالون. تمام. وزي ما قلتلكوا حابين تسيبوها سادة كده مفيش مشكلة، حابين تزوقوها بالطريقة اللي انتوا عايزينها برضو مفيش مشكلة. انا اديتكوا بس الفكرة بتاعت ازاي نخيط الكفر بتاع الكوشن وازاي نعمل الشرايط، بحيث لو احنا ما عندناش سوستة نقفلها يبقى عملنا طريقة الشرايط دي. ويا رب لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.